دابا انا بنتي عندها 7 شهور، ما نعرفها شي حامله، ما كتبدل قدامي، ما كنعرف الملابس الداخلية ديالها كنشوفهم، ما كدور قدامي، ما كتبدل قدامي 7 شهور. انا بالنسبة للقصة ديالي مع الخدامه، بالنسبة للخدامه يماها 7 سنين حنا كنعرفوها، ويماها عامين وانا خدامه عندي في الدار، يعني كتملي الشغل. هي عرضت عليا بنتها باش تجي تخدم معايا، على حساب انا كنت طالبه يعني اللي يجلسني مع بني على حساب الخدمة ديالي. جات عندي ديك الخدامة 13 يوم، 13 يوم ما لاحظت حتى شي حاجه. 13 يوم سيده جات عاديه، لابسه كسوه تساوي واسعين، صافي. شفت سيده لابسه بهذيك الطريقة ما طاحتش عليا، عاد عرفت انها حامله. يعني قلت كتحترمني، كتحترم الراجل ديالي. المهم قلت لها انا خارجه خدامه. خرج الراجل ديالي دابني سوايع. عيطت على الراجل ديالي، قالت لنا الراجل ديالي شمن ساعة تجيب العين سوايع؟ قال لها الساعة ما كان انا ما نجي. قالت له صافي، قالت له ساعة ما كان غنكون في الدار. ديك الساعة المكانة هي خرجت مشات عند صاحبها، عطاتو الساروت، وصاحبها عطى الساروت لصاحبو. صاحبو جا عند النباب العساس، قالو في طالع؟ قالو طالع عند سيده نتخلى. قالوا شكون هاد السيدة هادو؟ قال له عند تخن واحد السيدة مفوقيش، يعني قال له كوافوره او نوبه. قال له ما معناش كوافوره. قال له حيت هي كانت معاه في الكاميرا، قال له فنانة ساعتك. قال له تينا هي سخرتك شيماء؟ قال له سخرتني. قال له ها الساروت، عطاه الساروت باب العمارة والساروت ديالي، وقال من العساس اذا ما تيقتينيش هي معايا في كاميرا. العساس حشم يهضر معايا، كسحاب له انا اللي في يعني معاه في الكاميرا. ديك طالع بارتياح، حيت اصلا هي كتعرف ما كاينش شي كاميرا. كنت ديما كنقول خصني نركب كاميرا، كتسحابها شي عندي كاميرا في الدروج. طالع على خاطر ديالو، دخل، فتح الباب، دخل لي نيشان بيت النعاس ديالي. السيد حافظ. نيشان، ما الدار ما تحركت فيها حتى شي حاجه. نيشان دخل لي بلاصة الذهب ديالي، دالي الذهب كامل وخرج كخابورتي ولواها في الزربيه ديال الصلاة. شبره ملي شاف راسو الذهب عملو في قفه، ملي شاف راسو هذيك زربيه الصلاة يشك فيه العساس، شبره حطها لي حدا الباب. هي جات عيطت على الجوز ديالي، قالت له سلام، طلبتي شي commande؟ عند هنايا واحد commande كبير. قال لا انا ما طلبت commande. قالت له لا، هنايا واحد commande. الجوز ديالي قال صور لي، ملي كتصور له زربيه الصلاة كخابورتي. قال لها كيفاش هاد الزربيه كخابورتي كتقول لي تينا commande؟ قالت له انا ما عارفاش. قال لها شوف، خلي داك الشيء هيداك، حيت عرف الراجل ديالي ملي شاف كخابورتي وشاف زربيه الصلاة راه شي حاجه. مشى نيشان الشرطة العلمية يجيبهم. هي شنو؟ قال لها ما تادي حتى حاجه، شبرت لك، فتحت لك الباب، دخلت شبرت فوق الميسه، حطت لك ديك الزربيه وكخابورتي وجلست. ملي جا الشرطة العلميه، الله يجازيه بخير، دخلوا، كيعملوا بصمات، كيهضروا معاه. قالوا لا يلاه انتينا معنا البيت باش تتفقد لا شي حاجة ناقصه، شي حاجة ناقصه، يعني تينا تعرف حتينا يعني كدور في الدار. دخلت قالت له حتى حاجة ما تسرقت، وعندي واحد السلسلة هي اللي بقات لي رقيقه صغير، يعني السلسلة اللي بقات لي سيتوا كتخبل لي شو على جرأه كتخبل لي. قال لي راجل ديالي علقه في هذه المراية هذه باش ما تخبلكش ما تعملها مع الذهب. قالت له كيما دخلت، قالت له شوف حتى حاجة ما مشى لها، ولكن عزيت عليا هاد السلسلة اللي بقات لها. صراحة الله انا ما شكيتش فيها، يعني كلشي مشى لها، هذه اللي بقات لها. المهم السيدة كيهضروا معاها السلطه، ما اعترفت شي مره، ما اعترفت شي مره. المهم دوزت يومين، عيطوا لها، المهم عيطوا لها، زيرو عليها. قالت لهم انا اول حاجة ما قالتوش هي حمله. جيت هوت انا يعني تلاقيتها، قالت لي خصني نهضر معاك في ودنك. قلت لها شنو غتقولي؟ قلت لها اللي غتقولي قولي حدا الشرطه. قالت لي لا، خصني نهضر معاك انا بيني وبينك. قلت لها هضر. ما هضرت معايا. قالت لي انا حمله عليا، عملت هيدا، هو ضغط عليا، تعدى عليا، تعدى عليا انا، هو بقى كيضغط عليا، كيقول لي ارجي نسرقوا ونهربوا مع بعضياتنا. وقالت لك ملي جا الشرطة العلمية نشداتو، علاش ما تقول له زعما رجع السيدة الذهب ديالها الله يرحم والديك؟ قال لها ما كنعرفك لا انتينا ولا سيده. اعترفت بكل شيء. مشى عملوا لها، شافوها السيدة قالوا حامله. قالوا زعما ما نعرف تكون كتقول هيدا. جبروا السيدة عندها 7 شهور. هل يعقل؟ هل يعقل سيده عندها 7 شهور يماها ما تعرفش؟ راه 7 شهور، عرفتي هي 7 شهور. انا سيده شحال خدمت معايا؟ 13 13 13 يوم. دابا انا بنتي عندها 7 شهور، ما نعرفها شي حامله، ما كتبدل قدامي، ما كنعرف الملابس الداخلية ديالها كنشوفهم، ما كدور قدامي، ما كتبدل قدامي 7 شهور. انا. كأنا جاتني في الوقت ديال كنت خدامه العطلة، يعني نهار على خاه. اش كنوض كنشرب كاس د العصير، اذا شربته وكنخرج حالي. السيدة شفتها لابسه الكساوي واسعين، طاحت عليا حمله. قلت سيده كتحترمني كتحترم الجوج ديالي. جبدت الناس اللي معاهم في قضيه، جبدت صاحبه، قالت لك صاحبه تنصاحبوا الساروت، ولكن كتقولنا اذا بغيتو الذهب وتعرفوا فين هو مشيو عند خاه. المهم عيت ما طالعه عند السلطة، هذا كيديني عند هذا، هذا كيديني عند هذا، هذا كيديني عند هذا. المهم طلعت انا، طلعت انا المسروقه، طلعت من عندهم. قلت لهم المهم دخلنا كنهضروا هادي هادي هادي. خاه ناض ليلي، ديك اللي كتقول لي هو اللي عنده الذهب، ناض ليلي قال لي شوف، لا كنتي نصرتي تصويره خاي انا كنت طلعت عليك مؤبد او لا كنتي دوز عام في الحبس. دابا خايل هل يعقل هو يطلع لي انا مؤبد وهذاك اللي طلع؟ نعم. شوف هددني ماشي بوحديتي، معايا الشهود، وديك الشهود باربعة بهم هبطوا معايا ن commissariat. قال لي نطلع لك انا مؤبد، قال لي انا مسنس بالحباسات. المهم بقينا كنهضروا مع هذاك، كيقول لي شوف. المهم هضرنا بقينا كنتناقشوا، كنقول له انا رجع لي الذهب ديالي. قال لي لا رجع لك الذهب ديالك خصك تعطيني تنازل خاي. قلت له نعطيك اسيدي التنازل خاك صافي، يعني انا تقطعوا بيا نقولوا الحبالات. قلت له انا نعطيك تنازل خاك، اعطيني الذهب ديالي. شنو بقى كيتناقش معايا جارني بوحديتي. قال لي اجي نقول لك الدبليج عندك واحد الدبليج قديم، يعني بقى كيعطيني مواصفات الذهب ديالي. ولكن اللي في الدار الوالدين كيقولوا لي ما كاينش راس الحربة هو هذا، والله شهد على ما اقول والعواشر. المهم بقيت كنهضر معاه، كيقول لي كون هاني، يعطيني 3 ايام غنجيب لك الذهب ديالك، 3 ايام. قلت له واخا ماشي مشكل. المهم انا بعدك تفاجات، يماه كتجور، خا كيجور، يعني كلشي كيسكتوه. كيقول لي شوف انا الا مشيتي، انا كنعاودها لك، الا مشيتي حتى حطيتي التصويرات خاي غنطلع لك انا مؤبد. المهم ما خلى ما خلى، يعني شوف اصلا هو ديك نقولوا المصطلح بحال كلاني، يعني بدا كيغوت، يماه كتجورو وباه كيقول له من حقها تعمل لي عجبه، راه سيده مسروقه. انا هادشي هذا الحق نقولها. المهم قال لي 3 ايام، قال لي شوف 3 ايام الذهب ديالك عي والو. عاودت واستدعاوه وجابوه. ملي جابوه انا دخلت، انا كدخلت كيقول لي شوف انا عرخوني نعطيكم 3 ايام نجيب لك الذهب ديالك. جيت انا قلت له علاش هو مشى لي الذهب، مشى لي فلوس عين قصدي. قال لي لا فلوس خاي ما عندوش فلوس. تينا باش عرفتي خاك ما عندوش فلوس؟ يا لاتينا ما عرفش باش عرفتي خاك ما عندوش فلوس. لا خاي ما عندوش فلوس، لا خاي ما عندوش الفلوس. قلت له تينا باش عرفتي خاي؟ شو كنعاود لك هادشي هذا، يعني انا هادشي هذا جاني بزاف. والوالدة والوالد كيقولوا غنبيعوا الارض ديالنا ويعطيو السيدة فلوس ديالها 50 مليون. انا هاد 50 مليون باش يكونوا عارفين، انا هاد 50 مليون باش شريت، اما تينا كتعرف الذهب كيزيد، يعني انا قدرت باش الثمن شريت. à part واحد بعض الحاجات ما هضرتش عليهم هي الحوايج. الا دخلتي دابا عاد جبرت شي شرويطه ما عندي حتى بيجامه، بيجامه بيجامه، حتى الحوايج، بيجامه وحده اللي بقات لي وملابس ملابس الداخلية ما عرفتش واش سرقاتهم داتهم مني شليلو باش كانوا يهربوا مع بعضياتهم. دابا انا ملابس الداخلية ديالي تسرق لي. انا مواطنه، انا ما جبتش، انا شا عند هذا كيصردني عند هذا، هذا كيصردني عند هذا، هذا كيصردني عند هذا، انا تشدوا بيا البيبان. انا كنطالب السي الحموشي والسي فرح يوقفوا معايا في هذه القضية ديالي، حيت القضية ديالي ما مفهوماشي. انا حتى شي واحد ما عطاني شي خيط اللي غنمشي عليه. انا القضية ديالي بحال اول مرة تسرقت، ما فيها حتى جديد. 20 يوم انا القضية ديالي حتى جديد. وهذاك الذهب انا هذه 20 عام وانا خدامه عليه، على بني هذاك الرزق دبني، 20 عام وانا خدامه. انا à part الخدمة اللي خدمتها راه كنت خدامه مع الناس، خدمت مع الناس وكافحت باش وصلت لهذه المرتبة هذه، باش يجي واحد اخر يديها باردة ويجي يقول لي انا غنطلع لك مؤبد. اذا ولات سايبه انت غنطلع لي مؤبد، شنو نعمل انا؟ طلع لك انا مؤبد، نتسنى شي نهار يشرط لي وجهي. يا حنا في حنايا بلاد العدالة. انا بغيت.